الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. درسي وشنفاه كان كيستي درسي لما دبرتي أما كيستي قافي هاتف شيخني ديبي تكناجرو واني هد منالا تشيجت. قال المصنف رحمه الله تعالى: والجواب عن السؤال الثالث من وجهين. الأول أن الحق لا يوزن بالرجال، وإنما يوزن الرجال بالحق، هذا هو الميزان الصحيح. ديبين قافي تدفارتي كنجري دوبغتني كاديهستني ديبي تسنة كيستي وجهي لماني دوبغتني كإراجوبنا جدت. فكفا حقني نمان مدالم وجه نمني هدوماتي جنان حقا توجج. وإنما يوزن الرجال بالحق، رجالي حقا مدالم ملي دوبا حقني رجالان مدالم. هذا هو الميزان الصحيح، ميزاني سرين إذا كان جد. وإن كان لمقام الرجال ومراتبهم أثر في قبول أقوالهم، وتملي تدركا رجالاتي في درجات ثانيتي في جت ثاني تقبلمو كيسة اللي أثري ثاني مجرات جت. كما نقبل خبر العدل ونتوقف في خبر الفاسق. خبرنا ما ودون ما عادلة يما إن كبلا نما فاسق يوتهجر مو كيسة الأبنى نسبسينو إنو قميسينو نابنا جيتو. غافا كان جري درجة قبوها كان جراكم ان تقبل مور عالم جيتو. لكن ليس هذا هو الميزان في كل حال. يروهن دا ميزانة تاجتمت وانت جرت نفان كذا هند ان تقبل ما جتمت. فإن الإنسان بشر نما وانت يفي يفوته من كمال العلم وقوة الفهم ما يفوته جيتو. تدبر فتا علمي كيسة كمال مان، فهمي كيسة قوة كيسة كباتون، تدبر فتا ونتدبر فتو حمته إنك بجلت. فقد يكون الرجل دينا وذا خلق، ولكن يكون ناقص العلم. نمنا مدينك بنتان محالك قروا علمك تسمو الدونتا أو ضعيف الفامينتا، فيفوت من الصواب حق الرئيس نخطة بقدر ما حصل له من النقص والضعف. أو يكون قد نشأ على طريق معين رتي وكان قدتك أو مذهب معين شافعي ترتي قدتك كرسنا رتي بركة فكنياج لا يكاد يعرف غيره كمرا بروتك النيان نفاتا، فيظن أن الصواب منحصر فيه. أسكيستي حصر ما لجدت لي ياد صوابني حقني أصم كيس جدت ياد ونحو ذلك. الثاني أننا إذا قابلنا الرجال الذين على طريق الأشاعرة بالرجال الذين هم على طريق السلف كان جرسلا الرهدون دوبا قتنيكا ورا أشاعراتي دوبا إمو ورا نصيحان بكما تأنتو علمائي وركسي كيف جرى كان جري جلان كنا مالين الراجة وباجر رجنا وجه لماني تقفى إذا حقني إيران هم مدالمو إيرتيو حقا مدالم ملي وانجر نمني نكسيني كبا اتناني كبا وانجلورا لما فهموا وتمكاني موكاني رجالا وتمكاني مقابلة قولي. إذا قابلنا الرجال الذين على طريق الأشاعرة رجال ورا طريق أشاعرة الرجل وتمكاني بالرجال الذين هم على طريق السلفين وتمقابلة قولي، وجدنا في هذه الطريق من هم أجل وأعظم وأهدى وأقوم من الذين على طريق الأشاعرة. وركرا أشاعرة الرجل ورا كرا سلف الرجل تيوم دوبا قرتني كإر بدادا إر قديلات هو قريت. فالأئمة الأربعة أئمان أربعان أبي حنيفة إمام مالك إمام الشافعي إمام أحمدين أصحاب المذهب المتبوع ليسوا على طريق الأشاعرة كرا أشاعرة رنجلا الأمير مما جسد. وإذا ارتقيت إلى من فوقهم كرا قباتا يتم يرون مغلبات من التعبينات والقرد لم تجدهم على طريق الأشاعرة تابعيوت كجرنوت كرا أشاعرة وترنجرن. وإذا علوت إلى عصر الصحابة يرو صحابات القرد والخلفاء الأربعة والقرد الراشدين لم تجد فيهم من حذا حذو الأشاعرة في أسماء الله تعالى وصفاته نما كرا أشاعرة ديم تل. إن أقر
صحابة كيسة خلفاء كيسة مما خرج بلا شأن طريق السلف. ونحن لا ننكر أن لبعض العلماء المنتسبين إلى الأشعري نتهم مرمن قريب علماء ور أشعرات هركف موتي في قدم صدق في الإسلام. إسلامنا كيسة دوبا خدمة أكغاري دوبا قباتني وبدا إسلامنا كيسة دبرسو ثاني نتهم مرمن والذب عنه والعناية بكتاب الله تعالى وبسنة رسوله صلى الله عليه وسلم رواية ودراية والحرص على نفع المسلمين وهدايتهم. سكن مرمين جج قريب علماء ورا أشاعراتي هركفا موكوني دوبا ميلا لغاته ولغاته هجتني دبستني جرن إسلامنا كيسة إسلامنا راجع بسو كيسة كتاب ربي تشاغلوا كيسة سنة رقما تشاغلوا كيسة قام روايات تأه درايات تأه ومسلمة فيد رتبوا لليو تأه مسلمة كجل رتبوا لليو تأه وقد قبوا. ولكن هذا لا يستلزم عصمته خدمة قد قباتشون ثاني قروا خطأ راتفمو ثاني إلا الزنسي توجه فيما أخطأوا فيه ولا قبول قولهم في كل ما قالوا وأنجر جرنهم لكيسة كيبلون الرأي إلا الزم ولا يمنع من بيان خطئهم ورده خطأ ثاني بيّن سوء إن أرقكم لما في ذلك من بيان الحق وهداية الخلق جرجر قاف خطأ إنسان بيّن فميرد دين الرتب ولمه حق بيّن سجر خلقي موجة لنسن الراق أجل تجر. ولا ننكر أيضا أن لبعضهم قصدا حسنا فيما ذهب إليه يا برداك بقرين وخفي عليه الحق فيه حق تسل كذا الأفد ولكن لا يكفي لقبول القول حسن قصد قائله نيان تجارة برداتهم قهامتي بل لا بد أن يكون موافقا لشريعة الله عز وجل موافق توقبه فإن كان مخالفا لها شريعة يخالفاته وجب رده على قائله كائنا من كان لقول النبي صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد جله. ثم إن كان قائله معروفا بالنصيحة والصدق في طلب الحق حق بربادو كيف بيك ما يتيجة النصيحة صدقي لا اعتذر عنه قدرية الراهمة ما بجت في هذه المخالفة كان كيسة عذرين ما تميفي لكي ونك كان إسابرنجين يوكان نمو دوبغتنيغا إسابرت السيهامتي عذرية دادات هما ما بجت يونا مكسيته وإلا يونا مكسينتا إنه لما نصيادان صدقي لان بيكميوته عمل بما يستحقه جلت بسوء قصده ومخالفته جلت ومني دوبغتنيغا حاجة قولتون دلقتي هجتها مجد نيان سوان حمات مخالفات ساتي الججة. فإن قال قائل هل تكفرون أهل التأويل أو تفسقونهم ورتأويلا كان كافر جدتني فاسق جدته قلنا الحكم بالتكفير والتفسيق ليس إلينا حركين يتنديبه بل هو إلى الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم فهو من الأحكام الشرعية الرأي التي مردها إلى الكتاب والسنة قرآن حديثتك ديبت فيجب التثبت فيه جد تكفير تفسيق كيستي رجعون دركمة غاية التثبت فلا يكفر ولا يفسق إلا من دل الكتاب والسنة على كفر أو فسقه. نما قرآن في هذه النين كفروا ساتي في فسقوا إشارتك جل جماله كافر فاسقا جلمون. والأصل في المسلم الظاهر العدالة كان عدال ما ساجدت رجعتني ملتات كيست بقاء إسلامه إسلامنا سرت حفاته وبقاء عدالته عادل ما سرت حفاته حتى يتحقق زوال ذلك عنه ونسن الرادمون هم موبة متيت بمقتضى الدليل الشرعي والرقان شريعة متيت ولا يجوز التساهل في تكفيره أو تفسيقه كان كيستي لافون إن بقوا لأن في ذلك محذورين عظيمين تجرى أحدهما افتراء الكذب على الله تعالى في الحكم كيسة ربة خجبهم وعلى المحكوم عليه لم تجارة مرتف فماررة الله في الوصف الذي نبذه به صفتك تنك اتين دوبا نبذي قد أرونسان فاسك ضالي مالوج أرونسانان. الثاني الوقوع فيما نبذ به أخاه جيت وانتين وبوليسة عيد سار سنة دوبا إذا كيسا اللي بؤوتو أرقم جيتو إذا نما مسلمات فرسيسو كيسا محذورة لما تجرى جيتو تقفى نمني كن نما مسلمات
نما مسلمات كافرة أجدار ربي برتنا تكون كافرة مت قافا كان ربي رتي خيجي بقومي رججر محذوري لما فاني وانتين أبوليسا أو في كان استيوصا في كيسا سيني أرقى ماجرة رجل نمت تكون مالي جنان دوبا إن كان سالما من يوفي نمت تشرانا قاتي كافرة دارانا مديرة كافرة يسجل آرون كان كيستي أو في كافرة آرجلتم ففي صحيح مسلم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا كفر الرجل أخاه فقد باء بها أحدهما فقول سلم عن استئسان دي رجل وفي رواية إن كان كما قال وإلا رجعت عليه يو أكن نجر تيد بينو توليجر يو كان مويسرة تسلي بتجر إذا كانت أرقما رجيت فمسألة تكفيرا كوني مسألة لافتومتي خطيرة جدا جدا دوبا وفيه عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ومن دعا رجلا بالكفر أو قال عدو الله وليس كذلك إلا حار عليه الرتديب وملين فور وعلى هذا فيجب قبل الحكم على المسلم بكفر أو فسق أن ينظر في أمرين كيف تلال نركم أحدهما دلالة الكتاب أو السنة على أن هذا القول أو الفعل موجب للكفر أو الفسق كان لا لوجد دوبا قرآن حديث نكوني ونكون فسقي يوقع كفري نوجب سيسا ججو إلى لندر كما تهججو ونكون نما كفر سيساهي ونكون نما فسق سيساهي وانجلو كان أولا اسم كان ججو برو الثاني انطباق هذا الحكم على القائل نمسيش وان كان جد الرتي ونكون مو ديبي الرتي هندوبة ماي نمسيش يكون كفري وجده كافرا جد أما نمسيش كان الرتي كافرا هنجد أما على القائل المعين أو الفاعل المعين أكمل بحيث تتم شروط التكفير أو التفسيق في حقه حكى ساكيسة تيجد شروطين دوبا تنيكا تكفيرا قوت جنان تكاهو تفسيكا أرقمي جنان وتنتفي الموانع موانعين إبامي جنان موانعين إبامي جنان دوبا نمفيتك نرتي ونكن هندوبة ما جرني وكان لمان إلالون دركمة هجت وتو كفين مرتهم مرتسين دوبا ونني هجت كنسلنا من كفرسيسا أجن إلى ليس لما فا نمتشي كفري كان هجت كن كافران تها جتشو إلالون دركمة جتشو ومن أهم الشروط أن يكون عالما بمخالفته جتشو الراياتسا شرط وانسي الرأي الربرباجسا شرط الرأي نمتشي مخالفاتها كان بيكون جدّ التي أوجبت أن يكون كافرا أو فاسقا وان كيس تخالف سنة بيكون بجدّ وان يكون ما كفر سيسا وان يكون جدّ رغتني كمخالفات جدّ سا بيكون بجدّ وتملك تاتا إرتي أرقم وتملين بريني لقوله تعالى ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمن وله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا ما جرت من بعد ما تبين له الهدى جرت إيجاك أجيل من نساء فقلوتي جرت وقوله وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون يبين لهم هم يساني بيان استمال جرت إن الله بكل شيء عليم إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير ولهذا قال أهل العلم لا يكفر جاحد الفرائض إذا كان حديث عهد بإسلام حتى يبين له نمني فرائد مرمهم كفروا وجلني أهل العلم قافا حديث أحاديث جدت قافا أسئهن أسلم جدت قافا أسئهن أسلم نمتش كن كفروا هم إسابا ينفمتي قافا إسابا ينفميك أي دوبا سنبوذي تعجلت ومن الموانع أن يقع ما يوجب الكفر أو الفسق بغير إرادته منه جلت موانع رأيكم فريسات مليار قميت ولذلك الصور منها أن يكره على ذلك إن قد سيفا فيفعله لداعي الإكراه لا اطمئنانا به جلت قد سيفا ميتو يو قد تقيس جلت مليوان كان رتي رقائتي ميتي فلا يكفر حينئذ لقوله تعالى ومن كفر بالله من بعد إيمانه
إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. لا ما جل إلا من أكره وقلبه مطمئن جل نما قد سيفا ملئ حال قلب سامو إيماني كانت دوبا قتني كارقاته نيجد زمن دولة عباسية كيسا قد سيفا من أرقمير تاويل صفاتا كيسا جيجد القرآن مخلوق من جن نعذبهم إن سجن مججد حتى مو الحمد لله نجينا ربي كيف جرى نمسي قد سيسنجروا أكيدا باطلا رجيجد أجائب دران وندك كسي وفيدا برفته جرى إذا قاف إكراهين جرات موانع الرأي جيجد نمسي كان عن كافر جيجون ورق جيجد ومنها أن يغلق عليه فكره فكرة ساتشرة تشوفها مجلسل فلا يدري ما يقول هو مجروب ولا لشدة فرح أو حزن أو خوف أو نحو ذلك وأنبر يتشجم يجرو سكاو ياد يجرو سكاو صدات يجرو ودليل ما ثبت في صحيح مسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلاة فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه فأيس منها فأتى شجرة فاضطجع في ظلها قد أيس من راحلته فبينما هو كذلك إذا هو بها قائمة عنده فأخذ بخطامها ثم قال من شدة الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك أخطأ من شدة الفرح. أما كان يقول إنا قمتشو اللهم أنت عبدي جد بك كان بكني بليس يا ربي أتي قبري تكيا أني ربي كيتي كلام كفري يبدأ كلام كفري. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى وأما التكفير جد فالصواب أن من اجتهد من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وقصد الحق فأخطأ لم يكفر جد تكفير جد سوامني نمي أمة محمد كان عليه الصلاة والسلام اجتهادته حق قصد دي خطأ كفروا بل يغفر له خطأه ومن تبين له ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم فشاق الرسول من بعد ما تبين له الهدى واتبع غير سبيل المؤمنين فهو كافر. يفقل في جنان جسول دوبا إرقما خالف إيكم يفقلوتي كرام من توتالي في كرابرادين كافر ومن اتبع هواه وقصر في طلب الحق انقبابت حق بربادو كذا وتكلم بلا علم فهو عاص مذنب ثم قد يكون فاسقا وقد يكون له حسنات ترجه على سيئاته جزء إن يكون فاسقا حسنا قباتي كان سيئات هذا انجفت قباتو ساتو نما لجدت لك كنجل شيخنا رحمه الله تعالى. وقال في كلام له هذا ما عني دائما جدا ومن جالسني يعلم ذلك مني أني من أعظم الناس نهيا عن أن ينسب معين إلى تكفير أو تفسيق ومعصية جل شيخنا رحمه الله تعالى. أنا جد يروهن دا نمنا وجن انتهى اللي نبيك أنا الراجل أنا إرى قدانا ما تكرا أووتي نمني معين جد كفرسيثو تهرك فمرة أكغاري تنويت تفسيق معصيات إلا إذا علم أنه قد قامت عليه الحجة الرسالية التي من خالفها كان كافرا تارة وفاسقا أخرى وعاصيا أخرى وأني أقرر أن الله قد غفر لهذه الأمة خطأها وذلك يعم الخطأ في المسائل الخبرية القولية مسائل هندقبت خبرية قولية جد عقيدة جد والمسائل العملية دوبا سكن أحكاماكا وما زال السلف يتنازعون في كثير من هذه المسائل ولم يشهد أحد منهم على أحد لا بكفر ولا بفسق ولا بمعصية. طيب وذكر أمثلة ثم قال وكنت أبين جد أن ما نقل عن السلف ولئن مرة وننكل من إطلاق القول بتكفير من يقول كذا وكذا إطلاق له نمنك كان أجر كافر جدّون كان إنسان الرانكلم فهو أيضا حقا نكونس لكن يجب التفريق بين الإطلاق والتعيين الدباس درك مجدّون كفر إطلاقاتي في كفر تعيين جدّون إطلاق جدّون أهل السنة ما جروا إن القرآن من قال إن القرآن مخلوق فقد كفر إذن كن مطلق جرم
تكفيرا إن أينا مجلتون إبلون جلتون مكان ما أنتقنه من قال إن القرآن مخلوق فقد كفر معرف قرآن ربي سبسي سره وإن أحد من المشركين استجارك فأجب حتى يسمع كلام الله جل جروا عيني لأن كفرسيسو مكان ما دبتني جلتون عينني فلان ابن فلان كافر جلتون غراغر ما جرى جلتون أما لم يتوقع القرآن مخلوق يون جله إبلو أت كفرت جتوني دوبا قتني كا شروطك با موانعك بملي غراغر جتون غراغر ما جرى كفي إذا كان إطلاقا مرتسو إذا كان تعيينا إلى أن قال والتكفير هو من الوعيد جل وعيد الرأي فإنه وإن كان القول تكذيبا جتين جلسة ثم ليس في سوسي لما قاله الرسول صلى الله عليه وسلم لكن قد يكون الرجل حديث عهد بإسلامه مانير أو نشأ ببادية بعيدة كيسة قدة ومثل هذا لا يكفر جلس بجحد ما يجحد حتى تقوم عليه الهجة وقد يكون الرجل لم يسمع تلك النصوص النجين كان أخمر مفا أو سمعها ولم يثبت عنده تكاوذ بغتني كدغهير سبرة سبن أو عارضها عنده معارض براتي سبرجه أو جب تأويلها في أول كان دوبغتني سرت كما قال وإن كان مخطئا وكنت دائما أذكر الحديث الذي في الصحيحين في الرجل الذي قال إذا أنا مت فاحرقوني ثم اسحقوني ثم ذروني في اليم فوالله لئن قدر الله علي ليعذبني عذابا ما عذبه أحد من العالمين ففعلوا به ذلك فقال الله ما حملك على ما فعلت قال خشيتك أجل فغفر له جل فهذا رجل شك في قدرة الله كيف تشك له إن قدر الله جل مزير يربي دنزئ جل قدر ربي كيف تشك يجل وفي إعادته إذا ذري قام فتاف من أمد مربي سديبسو كيف شكيك بجلت بل اعتقد أنه لا يعاد إن ديبكم قلبي كيف أقبل وهذا كفر باتفاق المسلم لكن كان جاهلا لا يعلم ذلك وكان مؤمنا يخاف الله أن يعاقبه فغفر له بذلك والمتأول من أهل الاجتهاد الحريص على متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم أولى بالمغفرة من مثل هذا جرى شيخني وبهذا علم الفرق بين القول والقائل يدو جتاتي يدو جدا قراقر ما جرى يجد وبين الفعل والفاعل يدو جدب يدو سهجته فليس كل قول أو فعل يكون فسقا أو كفرا يحكم على قائل أو فاعله بذلك قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وأصل ذلك أن المقالة التي هي كفر بالكتاب والسنة والإجماع يقال هي كفر قولا يطلق من قال إن القرآن مخلوق كافر جد مقال كما دل على ذلك الدلائل الشرعية فإن الإيمان من الأحكام المتلقاة عن الله ورسوله صلى الله عليه وسلم ليس ذلك مما يحكم فيه الناس بظنونهم وأهوائهم ولا يجب أن يحكم في كل شخص قال ذلك بأنه كافر يجون دركم انتو حتى يثبت في حقه شروط التكفير وتنتفي موانعه مثل من قال إن الخمر أو الربا حلال جد لقرب أحده بالإسلام أو لنشوئه في بادية بعيدة أو سمع كلاما أنكره ولم يعتقد أنه من القرآن ولا أنه من أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم كما كان بعض السلف ينكر أشياء ويهد مرمو حتى يثبت عنده أن النبي صلى الله عليه وسلم قالها إرجمات جدتون هم برات سبتت سلفوتر أرجمير جدتون مرمون إلى أن قال فإن هؤلاء لا يكفرون حتى تقوم عليهم الحجة بالرسالة كما قال الله تعالى لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وقد عفى الله لهذه الأمة عن الخطأ والنسيان انتهى كلامه وبهذا علم أن المقالة أو الفعلة قد تكون كفرا أو فسقا جتي دوبة كاو هجين كفر نتاج كافسك نتاج ولا يلزم من ذلك أن يكون القائم بها كافرة من اللزم أو فاسقا إما لانتفاء شرط التكفير أو التفسيق أو وجود مانع شرعي يمنع من وجه ومن تبين له الحق حكننا من موسى فقال فأصر على مخالفته تبع لاعتقاد كان يعتقده أو متبوع كان يعظمه شيء يقدس كبكناف دده أو دنيا كان يؤثرها في فلته فإنه يستحق ما تقتضيه تلك المخالفة من كفر أو فسوق قافك نجلت حكني فقال في كانان ديتم يرتج استجلت سببات دادات
فعلى المؤمن أن يبني معتقده وعمله على كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم فيجعلهما إماما له يستضيء بنورهما ويسير على منهاجهما، فإن ذلك هو الصراط المستقيم الذي أمر الله تعالى به في قوله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وليحذر ما يسلكه بعض الناس من كونه يبني معتقده أو عمله على مذهب معين إجارته. فإذا رأى نصوص الكتاب والسنة على خلاف حاول صرف هذه النصوص إلى ما يوافق ذلك المذهب كرسنا تجرجل تبربات على وجوه متعسفة كرا وفقديه ننجرون، فيجعل الكتاب والسنة تابعين لا متبوعين نقول متبوع هردفوري سجدت كنجري يا دسارة مذهب سنة كنجري هردفن تاسيس وما سواهما إماما لا تابعا. وهذه طريق من طرق أصحاب الهوى لا أتباع الهدى جد. وهذه طريق من طرق أصحاب الهوى لا أتباع الهدى. كن قرادة كروا ور هوى هردف الرأي ملئ ورق جلمي هردف الرأي متقدم الله هذه الطريقة في قوله: ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. والناظر في مسالك الناس في هذا الباب يرى العجب العجاب ويعرف شدة افتقاره إلى اللجوء إلى ربه جد. سبحان الله كر ربي ساتجد بريد شيكني هاجا ما كر ربي ساتدبو في سؤال الهداية والثبات على الحق والاستعاذة من الضلال والانحراف. ومن سأل الله تعالى بصدق وافتقار إليه عالما بغنى ربه عنه وافتقاره هو إلى ربه فهو حري أن يستجيب الله تعالى سؤله جل. يقول الله تعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فنسأل الله تعالى أن يجعلنا ممن رأى الحق حقا واتبعه ورأى الباطل باطلا واجتنبه، وأن يجعلنا هداة مهتدين وصلحاء مصلحين، وأن لا يزيغ قلوبنا بعد إذ هدانا ويهب لنا منه رحمة إنه هو الوهاب. والحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبي الرحمة وهادي الأمة إلى صراط العزيز الحميد بإذن ربهم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا دعائي بريدا شيك منه فرته ربي نوح جوابه والله تعالى أعلم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.